ساعدني، اذا ما تساعدني انعل والد والديك بالحله، انعل والد والديك. Okay، انا قاعد بالقاعه مال الامتحان، امتحان بكالوريا، ف ما اقدر اغش، انا ما احتاج اغش، انا انجح بذراعي. بدأ الامتحان، انا طبعا قلت انجح بذراعي، فراح اختار اختيارات بالا بالا برتقالة، يعني بالا بالا بالا، اختار هاي. الورقة الثانية، بسم الله الرحمن الرحيم، اختار اي بقى من كيفي. النقطة الثالثة اختار اختار B. النقطة الرابعة اختار اثنين. النقطة الخامسة هاي ما طول بيها، okay. النقطة السادسة ما ادري السابعة اختار هاي، والسابعة اختار، لا اختار A، والثامنة اختار A، والتاسعة اختار C، لا التاسعة اختار C، والعاشرة اختار A. خلصت امتحان. اول واحد شايف ذول يطلعون اول واحد يقول لك انا مجاوب، انا مجاوب، انا هسه مجاوب، راح اجيب درجة عالية. بسم الله. واحد. هالمرة راح نغش صدق، لأن ما نغشنا فليس من، لكن هي مساعدة يعني، فحبيبي انت تساعدني مو؟ ساعدني، إذا ما تساعدني انعل والد والديك بالحلة، انعل والد والديك. انت هاي مخبل، انت همين من اطقك ايدك شوي حركها يعني، خوش مو تعطيني يعني، تساعدني يعني هيك مساعدة، مو غش، مساعدة. بس اقول سامحوني شباب، اعتذر. اول سؤال، اعتذر استاذ، كل ما يشوفني المدرس. Okay هذا نفسي، حلو. B D، شكرا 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 جزيلا. حل اللي وراك فراغ يم ال days، فراغ يم ال days. 2 of. Okay خل اعتذر استاذ والله كنت ما انتبهت، يمكن اي نسيت والله. Okay خلينا نشوف. Okay اريد واحد راح يحل لي هذا الحل. استاذ استاذ اسف اسف اسف. هي سؤال اللي ما ادري شنو، بسرعة هذا شوفه استاذ. عليك انا على كلب ابن ال. بسيطة بسيطة بسيطة، اريد واحد يعطيني اي 4 اي بس 2 هيجي بس. Okay استاذ ادم، sorry sorry استاذ، والله استاذ يعني استاذ اريد اخذ من عنده قطاطه، يعني شلون احل؟ شو استاذ شوف شلون اكتب، شلون اكتب قطاطه ما عندي. هاي اي okay استاذ، ان شاء الله ما تنعاد استاذ، وان شاء الله يعني okay. فراغ بالبداية B، فراغ اكو فراغ بالبداية، فراغ بالبداية، فراغ بالبداية، بالبداية B مو؟ اي B اتوقع، B حليته. Okay خلينا نشوف هذا شنو حل. فراغ بالبداية B، هم نفس الحالة B مو؟ B. Okay B. شوف بعد استاذ، I am sorry sorry والله. C اي، اشوف واحد B 2 C، هذا اتوقع هذا C يعني ما ادري، خلينا نختار C نحاول ننجح. فراغين استاذ المدرس وينه؟ هذا المدرس. حلو، هواي اجابات B، هواي كلام بيها. هاي؟ لا مو هاي، غير واحد بيها هواي كلام، هواي كلام. C. حلو، جاوبت على هذا. بقى فراغ B C E، فراغ اكو فراغ، اكو فراغ يا معودين. اكو احد معودين؟ ماكو احد. هذا شكله مجاوب الغبي. الاستاذ اسئلة سهلة، استاذ اسئلة سهلة. سجي وحط القلم. انا اعلمك بالحله، انا اعلمك انت وهذا السطل اللي وراي. بسيطة بسيطة بسيطه. استاذ ما موجود، دور وجهك. العفو استاذ، قطاطه ممكن 1900 وما ادري ايش قد. اي وين 1900 وما ادري ايش قد، وين 1999؟ اي محلولات. بقت شنو الما محلول عندي؟ خل اشوف الما محلول. هذا بس، هذا اللي بفراغ يا معودين. استاذ لا شوف استاذ، يلا هي راح اختار B. خلصت. ايش قد داخل ايش قد داخل ايش قد داخل ايش قد داخل؟ يلا بسم الله. 7 نجح. وصلنا نهاية الحلقة شباب من لعبة ما ادري شو اسمها، لا تصدقنا ب like، تشترك بقناة الجديد وتشوف فيديوهاتنا السابقة. راكم قريب نسوي. في امان الله، مع السلامة.